الحمد لله نور قلوب العارفين بنور الإيمان، وشرح صدور الصحابة الصادقين بالتوحيد والإيقان، وفضل المجاهدين المظاهرين الإسلام على الأديان، وأعلى درجة الذين أبلغوا القرآن في الأقران. وصلى الله تعالى على خير خلقه الذي لا نبي بعده، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. اعلموا أن الدنيا دار الفناء والغرور، والعاقبة دار البقاء والسرور. فاذكروا فضيحة القيامة والصراط والنشور. ألا إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا، ولا يغرنكم بالله الغرور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد، ولكن عذاب الله شديد، ولكن عذاب الله شديد. يوم ينادي الملك الجبار، يوم ينادي الملك الجبار: لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. أحسن الكلام كلام الله الأعلام: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون، ثم إلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إنه تعالى جواد كريم قديم ملك بر الرب الرؤوف الرحيم. اللهم ادفع عنا. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، وصفيه في الخلق وخليله وحبيبه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد بعدد من صام، بعدد من صلى وصام،
وصل على محمد بعدد من قعد وقام، وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل السحابة بالتحقيق، خليفة النبي بلا فصل، إمامنا وسيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب الشهيد في المحراب سيدنا وإمامنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة القرآن سيدنا وإمامنا عثمان بن عفان، وعلى صاحب الصيف والقضاء ناشر العلم والهدى أسد الله الغالب سيدنا وإمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعن كل الصحابة والصحابية والتابعين وتبعهم وأئمة المجتهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا فارج الهم ويا كاشف الغم، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، أصلح لنا حالنا كله، اصلح لنا حالنا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين ولا أقل من ذلك يا رب العالمين. اللهم ارفع البلاء وادفع الوباء عنا وعن المسلمين أجمعين، وأنزل رحمتك ولطفك على العباد. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم احفظ ديارنا وديور المسلمين، اللهم احفظ بيوتنا وبيت المسلمين، اللهم احفظ بيتنا وبيوت المسلمين يا رب العالمين من شر الكورونا ومن سيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم ارزقنا لطفك، اللهم ارزقنا لطف القدر وصحة الجسد، اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبعدد كل علة وشفاء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. تعادلوا عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.